السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم أحبابي في حلقة جديدة ودرس جديد. كالعادة تعلم بطريقة احترافية رسم المناظر طبيعية بالفرشاة. خطوات مهمة. في البداية غنقسم اللوحة إلى قسمين بدون تخطيط، يعني غادي نحاول ندير خط وهمي ومن الفوق غندير اللون الأصفر، درجة اللون الأصفر حامضي. نحاول بفرشاة الأنجولو نجيب الفرشاة بسهولة، لأنني درت طلاء ديال طبقة ديال الأكريليك بيضاء كندمج معها الأصفر باش تخفاف الطبقة، ثم نحاول ندير طبقة أخرى ديال اللون أصفر لتحت، ودائما نحاول نخلي ديك المساحة اللي فيها الخط تكون فارقة أو عازلة ما بين اللونين. وغندير طلاء لتحت تقريبا نفس المساحة ديال اللون الفوق تقريبا، لأنه غيكون انعكاس عندي. شوفوا طبقة اللون تحت وشوفوا طبقة اللون الفوق، لأنني غادي نحاول نخففه باللون أبيض من بعد. المهم خاصني نحاول نوازن ما بين اللونين باش يجي لي انعكاس عندي في البداية مضبوط كما سترون. طلعت باللون أصفر الفوق باش نخلي ديك المساحة اللي بقات بيضاء كلها لون برتقالي. الآن غنبدا في اللون البرتقالي، ولاحظوا كيفاش كندرج وكتسهل لي عملية التدرج بهذه الطريقة. المساحة الفوق كلها طلاء لون أبيض أكريليك. شوفوا الطبقة ديال اللون البرتقالي خفيفة في البداية، خفيفة باش نحاول ندمجها مع الأصفر وتبقى عندي الطبقة باينة وواضحة. الآن غنخفف اللون الأصفر لتحت بإضافة الأبيض للأصفر، ثم نعطيه مساحة لتحت تقريبا بحال الفوق، ثم ندير البرتقالي. هذه طبقة قوية على الطبقة اللي درت الفوق. غنبدا نضيف في البرتقالي شيئا فشيئا، وشوفوا المساحة اللي درت فيها البرتقالي باش دمجته مع الأصفر. الفوق كذلك نفس الطريقة ونفس المساحة اللي غنعطي البرتقالي في السماء. تبقى الوسط عندي اللون الاصفر، وفي المساحات وفي الجوانب اللون البرتقالي. نخفف اللون الاصفر الوسط باضافه الابيض وبعض الاصفر خفيف، ثم ندمجه مع البرتقالي. لاحظوا كيفاش كنتعامل مع اللون باش نحصل على تدرج رائع. في الاخر نعاود نضيف طبقه اخرى للون البرتقالي باضافه لون احمر على البرتقالي الاول باش يعطيني هاد الدرجه. نديرو من الفوق ونخلي المساحه ديال اللون البرتقالي تحت باينه مدموجه مع اللون الاصفر تحت، بالتالي كنحصل على تدرج ديال 3 طبقات في اللون. شوفوا معايا هاد العمليه، ثم ندمج ما بين البرتقالي القوي والبرتقالي الخفيف باش يبان التدرج بفرشاة الانجولو كيف ما كتشوفوا. وهذه العملية دائما نحاول نسرع فيها باش نحقق الادماج والتدرج، لان الصباغة الاكريليك مني كتنشف كيصعب عليا ندمجها بسهولة. شوفوا كيفاش كندمج اللون البرتقالي مرة اخرى لتحت بنفس الطريقة اللي درت الفوق، ونحاول ندمج كاع المساحات اللي فيهم اللون البرتقالي مع اللون الأصفر. نعاود نكرر الإدماج دائما بفرشاة الأنجولو حتى يبان لي اللون دخل في اللون. غنجيب غطاء ديال القنينة ونحاول نملئو بالصباغة وندير هاد العملية. شوفوا كيفاش حددات ليا القرص ديال الشمس اللي غيكون في مطلع خط الأفق على الجهة اليمنى. كيفاش حددات لي بدقة الدائرة ديالي بدون عناء بلا ما نخطط، وتسهل علي هذه العملية. هذه فكرة حاولوا تطبقوها في رسوماتكم. عملية التخطيط الآن غادي نخطط المنظر الطبيعي بفرشاة لسان الطير وبأي لون ممكن نخطط به. أنا اختاريت هنا اللون البني قوي وواضح في المنظر الطبيعي. غيكونوا هنا بيوت صينية ومنظر ديال حشائش ومروج غتكون
في مطلع مقدمة خط الأفق، وشجرة على الجهة اليسرى، ثم بعض الصخور وبعض الأحجار اللي غتكون بجانب هذه البحيرة. شوفوا تراتبية في رسم الأحجار والصخور، وشوفوا أبعاد المنظر الطبيعي ديالي. حاولت هاد العناصر اللي درتها على أقصى اليسار نحاول نرابطها وتكون مركبة. الجهة اليمنى غنحاول نقسم ونجزء العناصر. بالنسبة للتلال لاحظوا كندير عناصرها متراتبة حتى جهة الشمس. رسم بعض الأشجار على مستوى خط الأفق بجانب الشمس، ثم نبدأ في التلوين لون أحمر وأبيض، وغنحاول نخففو لأن هاد الدرجة غتعطيني انعكاس ديال الألوان. السماء ما خصهاش تكون بهاد الدرجة، خصها تكون بدرجة أخف باش تعطيني انعكاس ديال لون الشمس وبعد هاد اللون الأحمر الوردي اللي غيكون على مستوى خط الأفق غيبين ليا حتى الأشعة ديال الشمس. نحاول نخففو إلى أقصى حدود لأن هناك انعكاسات ضوئية خاصها تبان وتظهر. نفس الطبقة نحاول نوزعها سحب في الخلفية ديال الشمس وتبان، بالتالي غنكون حققت التوازن في اللون. في هذه المسألة غنجيب اللون بنفسجي وأخضر وأسود وأبيض ونديرو حشائش وأشجار مباشرة مع اللون الأول اللي درت. غنبين بها حشائش ومروج، وهاد المساحة كلها غنملأها بالحشائش والمروج والتلال معشوشبة، ولكن اللون غادي يوافق ليا هاد التركيبة ديال اللون اللي عندي أنا في الألوان الدافئة. هو في الأصل لون أخضر، ولكن بالانعكاس ديال الألوان البرتقالي والأصفر اللي كاينين في المنظر غادي يتغير اللون ديالو إلى هاد الطبقة اللي كتشوفوا فيها. ثم نبدأ نوزع في اللون أبيض وأصفر وأحمر خفيف مع أخضر وأسود. المهم غتكون طبقة اللون الأبيض غامقة هنا في هذا اللون، لذلك درت ثلاثة الألوان وكثرت اللون الأبيض. نحاول نفرق ما بين اللونين باللون أصفر كريم وهاد الطبقة الأولى اللي درت، ثم نوزع نفس اللون على أشجار اللي غتكون على مستوى خط الأفق تقريبا موازية للشمس، أشجار سافانا، وغنحاول نوازيها في الشكل وفي الوضعية تقريبا راه حدا الشمس مباشرة، لأنها غتبان خلفية في هذا المنظر الطبيعي. من بعد ذلك غادي نحاول نضيف اللون أسود على نفس الطبقة ديال اللون وندير أشجار قريبة شيئا ما، يعني كبيرة غتكون على أقصى اليمين، وكذلك أشجار غتكون بعيدة غنخفف نفس الطبقة بإضافة اللون الأبيض والأصفر باش ندير أشجار بعيدة. شوفوا الأبعاد اللي كنحقق في هذه الزاوية بالضبط ما بين الشجرة الأولى والأشجار اللي في الخلفية، والألوان كذلك، لأن اللون دائما كنحاول نلعب به باش نحقق الانعكاس الضوئي في الوضعية ديال كل شجرة. الأشجار اللي كتكون قريبة لها وضعية قوية في اللون، الأشجار اللي كتكون بعيدة كتكون عندها انعكاسات ضوئية، لذلك نحاول نحترم هذه المسألة. غندير لون برتقالي على الجوانب ديال الشجرة هنا الجهة اليسرى، دائما غنمشي على الانعكاس. كذلك بالنسبة للأشجار القريبة من الشمس في الوضعية، ثم ندير أشجار أخرى وسط الشمس كتبان ويبان لي الانعكاس ديالها واضح. لاحظوا الوضعية ديال الأشجار. نوزع اللون البني والأخضر على الحشائش اللي في الأرضية باش نعطي الظل هناك، ثم كذلك على الجهة اليمنى باش نغني هذه المساحات بالحشائش والمروج في الأرضية ويبان واحد التنوع هنا ديال الحشائش. ثم نمشي الآن لتفاصيل أخرى. غنبدأ بالبيوت. لاحظوا السقف ديال البيت غنوزع فيه لون أسود
واحمر وبنفسجي. شوفوا الطبقة ديال اللون، دائما حاولوا تركزوا معايا على كل توزيع والطبقة ديال اللون ديالو بقوة، لأنني كنغير طبقات ديال اللون على حساب الوضعية ديال كل عنصر في هذا المنظر. الآن غير الطبقة، درت اللون الأسود والأحمر على الجهة اليسرى، ولاحظوا كيفاش طبقتين ديال اللونين مختلفين. نحاول نخلي مساحة فارغة للنوافذ اللي غتكون في هذه البيوت، ثم نوزع ما تبقى من اللون في المساحات الفارغة. لاحظوا باش تكون تحت حشائش كذلك وأشجار. غنضيف اللون أصفر كريم على اللون أسود باش نغير الطبقة ديال اللون لتحت، لأن هاد المساحة كلها فيها الحشائش والأشجار وفيها جدار. هنا نبدل فيها اللون ونضيف لون أحمر وأصفر وأسود. شوفوا كيفاش كتغير الطبقة، كل ما حركت الفرشاة كنحاول نغير الطبقة. هنا غيبان لنا الانعكاس الضوئي ديال خلفية الشمس. ثم غندخل باللون أسود وبنفسجي مرة أخرى. ندير الآن أصفر وأسود وأحمر. شوفوا لاحظوا معايا دائما التغير اللوني. أسود ما واضحش هنا، ولكن درتو بكمية قليلة جدا باش تبان انعكاس ديال النوافذ وبعض الانعكاسات الضوئية الواضحة على جوانب هذا البيت. ودائما كنحاول نغير اللون في هذه المساحات، لأن العناصر اللي فيها البيت تختلف من جدار ونوافذ قرميد. لذلك دائما نحترم هنا التنوع اللوني على حساب الانعكاس ديال الخلفية ديال الألوان الدافئة اللي كاينة في المنظر. لاحظوا الآن درت اللون بني بإضافة الأحمر والأسود، ثم غنغمق اللون لتحت، لأن هذا كلها حشائش ومروج غتكون في المنظر الطبيعي. غندير واحد التدرج لوني من البني إلى الأصفر. ولاحظوا هذا غنبدا به في الأول في طبقة اللون الأول. لاحظوا غنضيف اللون الأصفر باش ننهي به هذا التدرج اللوني، لأن هذه حشائش ومروج كما قلت. تحت غنغمقها باللون أسود وأحمر، ونضيف اللون البرتقالي مع أسود، ثم اللون أصفر والبرتقالي غنهي به باش تبان طبقة ديال اللون متغيرة. هناك إضاءة وظل. نبدا هذا كلون فراش فقط، من بعد غادي تشوفوا العملية اللي غنوزع بها لون الضوء كالعادة. دائما نفس العملية اللي غنديرها في هاد الحشائش والمروج اللي في هذا المنظر كلها. طبقة هنا اللي بين الحشائش كذلك غندير لها نفس القانون. ونبدا نوزع الآن في لون ظل هاد الأحجار والصخور اللي دايرة بهاد البحيرة. شوفوا اللون كيفاش درتو، لون قوي فيه الأسود غامق، غيعطيني طبقة واضحة وبينة، وغيتعزل الصخور على المنظر الطبيعي، لأن هذا اللون غادي يعطيني حتى انعكاس ديال الألوان اللي كاينة بقرب الصخور. وحتى الزاوية اللي فيها الصخور زاوية مظلمة فيها الظل، لذلك خاص يكون اللون قوي بهذه الدرجة ونحقق فيه الظل. لاحظوا كيفاش كنوزع اللون. طبيعة الحال راني ضفت على هذا اللون الأحمر، ولكن ما بانش لأن اللون أسود قوي كما تعلمون. نمشي الآن للقرميد ديال البيت الأول بفرشاة الأنجولو، لون أصفر وأسود وأبيض، يعني تقريبا زيتي، وضفت عليه حتى اللون بنفسجي باش يعطي واحد الانعكاس على الخلفية ديال اللون اللي درت في العمق. غنضيف كذلك على الجهة اليسرى نفس الطريقة. شوفوا كيفاش حددت القرميد وكيفاش كنضرب الضربات ديال القرميد. لاحظوا كنحاول ندير قرميد ونخلي فراغات تبقى باللون أسود كخلفية باش تبان الموتيف ديال القرميد. هذه الطبقة الأولى. غنضيف الآن الأبيض على نفس الطبقة فوق هذه الطبقة ونوزعها بضربات باش نبين الإضاءة في القرميد.
بهذا الشكل، ودائما بنفس الفرشاة. شوفوا الضربات ديالي، نخلي فراغات كيف ما درت في الاول باش نحافظ على الاضاءة، ويبقى دائما اللون الاول عاطي اللون الثاني. بالتالي نبدا نحقق هنا في شيء من التداخل اللوني يبين لي واحد الشكل واقعي كما ترون تماما. هذه الطبقة الثانية ديال اللون. بنفس الطبقة اللي كتشوفوا حاولت نضيف الابيض فقط. هنا على الجانب غندير لون بنفسجي وازرق وابيض، ندير به ضربات ديال القرميد بنفس الطريقة اللي درتها على الجوانب، ولكن هنا غتبين الامام. ثم ندير انعكاسات على الجهة اليسرى، ونخلي المساحة كلها بنفس اللون الاول، اضاءة باللون الابيض والازرق والبنفسجي نضيفها كلون اخير. ثم نوزع اللون الابيض اللي غيعطيني الاضاءة الاخيرة بخطوط وضربات فقط. نخلي الالوان الاولى لعبة دورها. هذا اللون كيعطي اضاءة فقط. لاحظوا 3 طبقات اللي درت، شوفوا كيفاش حققات ليا هنا المبتغى في هذه الضربات. الان غنجي للجدار، غنوزع اللون بني وبرتقالي. لاحظوا غندير خطوط وندير بعض الضربات باش نبين الحائط في جدار كتبان احجار ولا بنات بفرشاة الانجلو. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة كيفاش كتحقق ليا الموتيف، وشوفوا حركة الفرشاة وطريقة التعامل مع الموتيف. غنبدل حتى اللون، ندير اللون الزيتي على الجهة اليسرى. الآن غندير لون برتقالي وبني مرة أخرى، وبدلت الطبقة. طبقات راه خفيفة متغيرة من جهة لجهة. هاد المساحة الآن غندير فيها لون أصفر ولون زيتي، أصفر واللون الزيتي وبرتقالي كذلك. غندير واحد الإضاءة وانعكاس ضوئي على جانب الجذع اللي باقي ما ملأتوش، اللي كتشوفوا فيه مساحته راه فارغة. ثم نوزع اللون الأصفر في النوافذ ديال هاد البيوت باللون أصفر معاه البرتقالي. شوفوا كيفاش كنحدد اللون. الآن غندير لون أبيض غيعطيني واحد الانعكاس ضوئي اللي خارج من الشمس في الخلفية ديال البيت. غندير المساحة كاملة اللي بجانب الشمس كلها بهذا اللون باش تبان الإضاءة والانعكاس الضوئي في الخلفية ديال البيت. نعطي إضاءات بخطوط لون أصفر ونبين الجدار، لأن هذه الخطوط غادا تعطيني انعكاس ضوئي في الجدار، بالتالي غادي يبان الجدار. لاحظوا غيدعم حتى الألوان اللي درت في الأول برتقالي وبني كلبنات درتها وأحجار في الحائط، بانت مني درت هذه الخطوط. ونعاود نأكد الانعكاس ديال الشجرة على الجوانب ديال الحشائش. الآن غنبدأ في التدرج اللوني للحشائش والمروج. نبدأ باللون الأصفر هو الأول، نبدأ دائما بالقمة ونبدأ نقرب حتى نجي لتحت. لاحظوا بفرشاة المروح اللون أصفر مع اللون أصفر أوكر، لون أصفر حامضي مع أصفر أوكر مع قليل من الأبيض. ندير مساحة ثم نتبعها اللون البرتقالي باش ندير تدرج لوني. نتم جاي نحو البني لتحت باش تبان الإضاءة ويبان التدرج اللوني، وبالتالي نحقق هاد المسألة في الحشائش والمروج اللي عندي في المنظر. لاحظوا طبقة البرتقالي هنا غيرتها لأنها قريبة من البرتقالي لتحت اللي في البحيرة، بالتالي غادي يطلع لي انعكاس ديال لتحت لفوق، الشيء اللي ما درتوش في المساحة الأخرى. كذلك بالنسبة لهاد المروج وهاد الحشائش غيكون لها الانعكاس الضوئي ديال البرتقالي بحال لتحت. نعاود نأكد اللون أصفر مرة أخرى بفرشاة المروحة وندخله في اللون البرتقالي، غيعطيني الآن واقعية رائعة. شوفوا كيفاش كتبان الحشائش وكيفاش كتبان هاد المروج وهاد الحقول رائعة بجوانب هاد البيوت.
لاحظوا بفرشاة المروحة الجميلة. ثم نكمل ما تبقى على الجهة اليمنى، كذلك نوزع اللون أصفر، وكذلك بالنسبة للحق الآخر لاحظوا ضربات خفيفة باش نأكد الإضاءة. ونمشي للجهة اليسرى غنوزع لون زيتي. هاد اللون الأول ضفت عليه اللون الأسود عطاني هاد الدرجة، ونوزعها على الجهة اليسرى لأن هاد المساحة فيها ظل. كذلك اللون البرتقالي ندير معاه تدرج باش نبين الحقول. ونمشي الآن لانعكاس الضوئي ديال الأحجار والصخور، لون أبيض وبنفسجي وأصفر غنوزعوه هو الأول. شوفوا الجهة اللي كنوزع فيها الإضاءة بفرشاة الأنجولو، كنحاول ناخد واحد المساحة من كل حجرة ومن كل صخرة ونعطي الإضاءة. شوفوا الاتجاه ديال الإضاءة دائما على الجهة اليمنى كما هو معمول في المنظر. نحاول دائما نعطي الانعكاس من الجهة اللي كيكون فيها الانعكاس، وهنا الانعكاس الضوئي مشتت على الجهة اليمنى واليسرى بحكم أن الشمس وسط المنظر عاطيه الانعكاس هنا وهنا. ثم غندير لون الأصفر كريم مع الأحمر وبعض اللون أسود خفيف نوزعه في الصخور اللي بقات هو الأول باش نعطي الموتيف، ومن بعد ندير إضاءة كاملة في الأخير. شوفوا الموتيف ديال الصخور اللي غتكون هنا في هذه المساحة. شوفوا طبقة اللون، شوفوا طريقة التوزيع ديال الفرشاة، المسك ديال الفرشاة، كل شيء هادشي حاولوا تنتبهوا ليه. الآن اللون أبيض وأصفر وبنفسجي غنحاول نوزع به الإضاءة على الصخرة الكبيرة. شوفوا كيفاش كنوزع، وشوفوا المساحة اللي وزعت فيها الإضاءة. كذلك بالنسبة للأحجار اللي تحت بالجانب ديال الصخرة الكبيرة، وهذه عا الطبقة الثانية لأنني غندير 3 طبقات في هذه الإضاءة. غندير الآن اللون أبيض، ضروري غندمجو شيئا ما، ولكن غنحاول نقويه باش نعطي الإضاءة الثالثة هنا، الطبقة الثالثة في الصخور والأحجار باش تعطيني الإضاءة المكتملة في الأخير. ونبدأ نوزع الآن في اللون أصفر وأبيض على الحشائش والمروج اللي كاينة في هذا المنظر دائما من الفوق باش نعطي الإضاءة وتبان الانعكاس الضوئي ديال المنظر الطبيعي ديالي على هاد الحشائش والمروج اللي كاينة في هذا المنظر. ندير بعض الحشائش بفرشاة لسان الطير، لاحظوا كيفاش كنوزعها بضربات خفيفة. نحاول نلعب بالفرشاة، نطلع خطوط ما عندهاش اتجاه، نحاول نشابكها باش نبين حشائش تبان ضاربة فيها الإضاءة ديال لون الشمس. ندعم اللون دائما، نحاول نكرر العملية ديال اللون. الآن غنبدا في رسم الشجرة، اللون أسود وأحمر، ودائما اللون أسود قوي جدا كيغمق على اللون أحمر وكيغمق على جميع الألوان لأن اللون أسود قوي. وكنتعمد نقويه بهذه الدرجة وندخل فيه الأحمر لأن حتى طبقة الأحمر كتغير من الحدة ديال اللون، وبالتالي اللون الأسود كينسجم مع باقي الألوان. بفرشاة لسان الطير دائما كنحاول ندير جذوع رقيقة على الجوانب ديال الجذوع، ثم نطلع بجذوع على الجهة اليسرى. شوفوا العملية ديال رسم الجذوع والطريقة ديال الموتيف ديال الجذوع بكل سلاسة. نحاول رسم شجرة وسط المنظر، ندير جذوع بلا ما نكتر من الجذوع، يكفي انني ندير جذوع اللي غاديين يشدوا فيها الاوراق ديال هاد الشجرة باللون اسود واحمر. غنوزع الاوراق تقريبا نفس الطبقة ديال اللون الجذوع، ولكن خففتها شيئا ما باش يبان التميز والتغير اللوني ما بين طبقة وطبقة. ثم ندير لون بني على الجوانب ديال هذا اللون، جوانب فقط الفوق وشيء من التحت باش يعطيني الانعكاس ديال خلفية الألوان الدافئة اللي في المنظر. ولاحظوا كيفاش بانت الآن. ثم ندير إضاءة
بلون بني وبرتقالي للجذع ديال الشجرة بفرشاة الأنجولو. دائما شوفوا التوزيع ديال الموتيف، شوفوا الضربات على الجوانب ديال الجذع. كنحاول نلتمس دائما الإضاءة ونمشي على الجهة اليمنى واليسرى كما قلنا، لأن الانعكاس ضارب اتجاه المباشر، وهذا الانعكاس مشتت على الجهة اليمنى والجهة اليسرى. شوفوا هاد الشجرة كيفاش درت الانعكاس الضوئي على الجهة اليمنى واليسرى. للجهة اليمنى غنحاول نعطي إضاءة أكثر، نحاول ندعم الإضاءة بإضافة اللون الأبيض والبرتقالي على الجهة اليمنى، ثم نضرب ضربات على الجوانب ديال الجذع، ندعم الإضاءة اللي بالجوانب ديال الحشائش بإضافة الأبيض والأصفر، ثم نضيف اللون أبيض وأصفر مرة أخرى على باقي التفاصيل باش نغني الإضاءة للأشجار والحشائش. الآن غادي نبدأ في رسم الانعكاس الضوئي ديال الأشجار والصخور في البحيرة، وغتكون تقريبا هذه آخر مرحلة في هذا المنظر الطبيعي. شوفوا العملية ديال توزيع الانعكاس الضوئي، درت لتحت أسود وبني، تقريبا الطبقة ديال الشجرة خف منها درتها في البحيرة لتحت. غنخرج لها بعض الجوانب كخطوط باش يبان الانعكاس وحركة المياه في هذا اللون في البحيرة، لأن الانعكاس دائما له حركة في المياه، بالتالي غنعطي حركة للون بهذه الضربات ديال الجوانب. نبدل طبقة اللون بإضافة البرتقالي والأصفر كريم. شوفوا كيفاش غنبدا نحدد حتى في طبقة اللون بحركة الفرشاة. هنا حاولت ندير البني والبرتقالي باش نعطي بعض الانعكاسات الضوئية من نفس الطبقة، وندير تاني اللون أسود وبني في الجوانب باش نبين عمق اللون وظل اللون وانعكاسه في هذه البحيرة على جوانب الصخور، لأن خلفية الصخور قوية في اللون، فيها اللون أسود والبني، بالتالي غنعطيها عمق ونخلي الجوانب بهذا اللون، وندعم اللون أسود وبني مرة أخرى من الجوانب. شوفوا كيفاش دخلت الألوان بعضها البعض، وهذه الخطوط الأسود والبني نديرها لحركة المياه كما قلت، لأن هذا الموتيف كيبين لي حركة المياه. ثم الانعكاس ديال الخطوط البيضاء اللي غتكون بالسكين. شوفوا كيفاش غنوزعها، دائما خطوط متوازية غنملأ بها نقطة التقاء الصخور مع البحيرة باش تبان حركة المياه ويبان الانعكاس الضوئي الرفلي ديال المياه بطريقة رائعة كيف ما شفتوا. هذه آخر مرحلة غادا تكون في هذا المنظر الطبيعي. دائما نحاول نحافظ على التوازي في هذه الخطوط باش تبان العملية رائعة ويبان الموتيف رائع ويحقق لي الواقعية كما ترون بشكل جميل ورائع. كتبقى لي خطوة أخيرة اللي هي انعكاس لون الشمس في المياه. شوفوا هذه الحركة ديال الفرشاة كيفاش غتعطيني انعكاس ديال الشمس في المياه، وبعض الرتوشات اللي غنغني بها بعض الإضاءات ولسعات ضوئية في المنظر بفرشاة الأنجولو. إلى هذا الحد كنكون نهيت منظر طبيعي لغروب شمس رائعة كيف ما شفتوا. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هالخطوات الرائعة في هذا المنظر الطبيعي. كنشكر مرة أخرى كل أحبابي المتواصلين معي في القناة والداعمين للقناة من قريب ومن بعيد، وكنتمنى لهم التوفيق والسداد، وكنقول لهم أحبكم في الله، وأتمنى دائما تبقوا أوفياء لهذه القناة وتشجعوا القناة وتدعموها دائما لأنها تحتاج إلى دعمكم. أخوكم مصدق شعيب يحبكم ويتمنى لكم كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.